وسعت السلطات الروسية عمليات البحث عن الصندوقين الأسودين للطائرة الروسية المنكوبة، وقالت وزارة الدفاع الروسية إنها انتشلت المزيد من القطع الخاصة بجسم الطائرة ونحو 80 جثة لضحايا حادث التحطم الذي أسفر عن مقتل 92 شخصا. جميع القطع التي تم العثور عليها نقلت إلى الشاطئ وسلمت إلى سلطات التحقيق. إن عملية البحث في منطقة تحطم الطائرة تو 154 مستمرة منذ 24 ساعة دون انقطاع. وفيما عاشت البلاد الاثنين يوم حداد وطني، واصل المعزون وضع أكاليل الأزهار أمام مقر فرقة ألكسندروف للموسيقى العسكرية، والتي قضى 64 من أعضائها في حادث تحطم الطائرة العسكرية التي كانت متوجهة من سوتشي إلى قاعدة حميم الجوية في اللاذقية بسوريا. وأعلنت السلطات الروسية إنها ترجح أن يكون سبب الحادث عطلا فنيا أو خطأ للطيار وليس عملا إرهابيا.